آتيني بالنسيان إن استطعت، افصليني عن قلبي، اجعليني بلا إحساس بلا مشاعر. فأنا أعلم أن الأرض كروية، وأن هناك قمر واحد، ولكني لا أريد أن أقترب منه لكي لا أكتشف حقيقته. إنه عالم خيالي من الجمال، بلا روح بلا هوى. اجعليني أنظر إليه من بعيد، أتأمله وأعشقه. اجعليني أصدق كلام العشاق عندما شبهوه بك. اجعليني أسامر ذاك القمر وأخاطبه وأبوح عن صادق حبي لك، ولكن لا تدعيني أقترب منك لكي لا أحبك، ولكي لا أقول بأن العشاق كذابون وأنهم لا يعرفون الحب، وإنهم يعيشون الأوهام ويعشقون الخيال. كيف أنسى يا من كتبت فيك أشعاري وسطرت لك حروفي، يا من عذبت لك الكلمات وجعلتها تتزعم لكي تنال إعجابك. وصفق المعجبون وانهالت كلمات الشكر والثناء، وهم لا يعلمون أنني أكتب خيالك وأتصورك حورية لا تعشق إلا التفرد. هل أكون عاقلا عندما أكتب فيك وأنا لا أراك ولا أعرفك، ولكني أشعر بوجودك، أتأمل نظراتك، أجدها في كتاباتك. بربك، أليس هذا هو الجنون الذي يتحدث عنه العشاق؟ لا أريد أن أحبك، نعم لا أريد أن أعشقك. قلتها بعقلي ويا أسفي قلبي يكذبها، ولسان حاله يقول أنت تكابر. أتوسل إليك منك أناملك الرقيقة، وانزعي قلبي مني، فأنا أريد أن أكون عاقلا. إن لكلماتك سحرا لا يوصف، عندما أقرأها أتجرد من نفسي وأغفو على جبين الشمس، أذوب معها، أصبح رمادا أعشق جمالها، أتوه في معانيها، وأصحو على جديد الواقع لأجد نفسي واحدا من معجبيك. بربك، أليس هذا هو الجنون الذي يتحدث عنه العشاق؟ كبريائي وشموخي يا سيدتي هي من جعلتني أكره النساء، وجعلتني ألعن أشياء يقال له الحب. فأنا خلقت عاليا ساميا، لم أخلق تحت وطأة النساء. عندما تكونين حبيبتي فأنا أريدك لي أنا وحدي، لا يشاركني في حبك أحد، حتى ذاك القمر البائس. أنا يا سيدتي أعشق التفرد وأهوى السحاب، ولا أحب الازدواجية بالأشياء. أنا صعب كعقلي وسهل كقلبي.
غيرة، سميه كيفما شئت، فأنا لا أقبل إنصاف الحلول. حبيبتي، عفوا صديقتي، فالصدق بنظري أقوى بكثير من الحب، لأن الحب لا يقبل إنصاف الحلول وحساس جدا، وأنا قلبي شفاف كالزجاج. فلنكن أصدقاء، لأني لا أريد أن أقترب منك، فأكون ذاك المجنون الذي يتحدث عن العشاق.